السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة غادي نشوفوا لو تابلور. الوغ لو تابلور قلنا هو معالج الجداول، يعني فيه كيتم انشاء الجداول، لا كرياسيون دي تابلو، وفيه كيتم لي كالكول اي لي ستاتيستيك، فيه كنديروا الحساب والاحصائيات، وايضا فيه يمكننا ننشئوا عمليات او صيغ رياضيه او دوال، يعني لي فورمول لي فونكسيون. وايضا يمكننا ننشئوا فيه تمثيل مبياني، يعني كرياسيون دي غرافيك. دونك طريقه الفتح ديال لو تابلور بحال طريقه الفتح ديال لو تريتمون دو تكست. من بين لي لوجيسيال اللي كنخدموا بهم لو تابلور هو كاين اكسل، كاين اوبن كالك، وكاين دي لوجيسيال وحدين اخرين. الوغ الاكثر استعمالا هو مايكروسوفت اكسل. الطريقه باش كنفتحوه يا اما تلقاو عندنا في البيرو وتندوبل كليكيو عليه وتيتفتح، الا ما لقيناش في البيرو بحال هاد الحاله، اما تنديرو كليك دروا، تنديرو نوفو، وكنمشيو لفوي دو كالكول مايكروسوفت اكسل. ملي كنكليكيو عليه كيتفتح لينا. داكوغ. الطريقه الثالثه هي تنكتب هنايا مايكروسوفت اكسل. داكوغ. مايكروسوفت داكوغ اكسل تيخرج ليا مباشره هنايا حيت كتبته هنا في البحث. داكوغ. وتنفتحو. الطريقه الرابعه هي انني تنكليكي على ديماري، جو كليك سور ديماري، من موراها تو لي بروغرام هما هادو. هنا انا ما عنديش بروغرام، نيشان كيبانو لي بروغرام. من موراها تنهبط كنمشي لميكروسوفت اوفيس. دونك فين هي ميكروسوفت اوفيس؟ هاي ميكروسوفت اوفيس. الوغ ملي كنكليكي على ميكروسوفت اوفيس كيهبطوا لي، كيبانوا لي كاع لي لوجيسيال اللي كاينين في ميكروسوفت اوفيس. داكوغ. الوغ من بيناتهم ميكروسوفت اوفيس 2013 ها هي، كاين اكسس، كاين بزاف ديال لوجيسيال، وكاين اكسل. داكوغ. الوغ تنكليكي على اكسل تيتفتح. ولا الا كنت كنستعمل اكسل بزاف، فاش تنبرك على لو منيو ديماري تلقاه هنايا، يعني هنا كيعطيني لي لوجيسيال ولا لي زابليكاسيون ولا لي دوسيي اللي كنفتح بزاف، اللي كنفتحهم بطريقه يعني مستمره دائما. دونك هنايا كاين وورد، باوربوينت، وهذا اكسل. دونك غنكليكي عليه باش نفتحو، كيتفتح لينا مباشره. هنا السميه ديال لو لوجيسيال ديال التابلور، وهنا لي دوسيي اللي كنت حليت وخدمت بهم. داكوغ. لي كلاسور. هنا تعطيني بحال في وورد تعطيني لي موديل. داكوغ. الوغ بغيت موديل كالندريي، بغيت هنا كيعطيني لي موديل. غالبا كناخد نوفو كلاسور، كنكليكي هنا كناخد نوفو كلاسور، كتفتح لي الواجهه او الانترفاس برينسيبال ديال مايكروسوفت اكسل. دونك هاد الانترفاس عباره على ان غران طابلو هنايا، لي كولون مرتبين ا بي سي دي. داكوغ. يعني كاين بزاف ديال هنايا لي كولون، عدد كبير ديال لي كولون، وكاين عدد كبير ديال لي لين. داكوغ. هنايا عندي هنا في لو كلاسور فوي 1. الوغ في 2013 ماشي بحال في 2007 و 2010. في 2007 و 2010 كيعطيني فوي 1، فوي 2، فوي 3. هنا عطاني وحده، وبامكاني نضيف هنا نوفيل فوي. هنا عندي 1 بلس، كيزيدني هنا فوي 2، فوي 3. يمكن نزيد شحال ما بغيت، هنا ندير غير 1 بلس ويتزادوا لي لي فوي. دابا ولاو عندي 5 فوي. الوغ كل فوي عباره على واحد الجدول كبير فيه دي لين ودي كولون. وهاد هاد المستطيلات اللي هنا ولا كنسميهم الخانات ديال الجدول كنسميهم لي سيلول، وكل سيلول عندها ادريس ديالها. مثلا هذه او 9
ياك. وهاد لادغيس هادي كتكتب هنا، كتسمى لا زون نو، يعني منطقة الاسم، يعني السمية ديال لا سيلول. لاحظوا غنبرك هنا غادي يعطيني بي 26، يعني بي ولا ليني، لاحظوا هنا 26 داكوغ، لا ليني 26 ou la colonne P. Donc la cellule c'est l'intersection d'une colonne et d'une ligne، تقاطع ديال عمود وسطر. عندنا ايضا بحال في مايكروسوفت وورد عندنا هنايا لي زونغلي، وكل اونغلي فيه دي جروب. كاين واحد الاختلاف على وورد، لان هذا اللوجيسيال عنده الخصوصيه ديال الحساب ولي ستاتستيك والتمثيل المبياني وبزاف ديال الحوايج. دونك هنايا في هاد اكاي غنلقاو هاد لي زوبسيون ديال بريس بابيي، يعني كوبي كوبيي كولي لا ميزون باج، داكوغ. هنا كولي. هنايا لا بوليس، الوغ نوع الكتابه، حجم الكتابه، غرا ايطاليك سوليني، هادو كلهم كتعرفوهم. هذا زايد، يعني باش نصوبوا ان طابلو، باش ناثروا ان طابلو. نعطيكم مثال، مثلا غادي نصوب مثلا هذا لو طابلو هذا، كنختار هادي وكنأثر لو طابلو ديالي تيولي بهذا الشكل هذا. الوغ يمكن لي نسيليكسيوني ونختار مثلا الاطار داير بحال هذا الشكل، تعطيني الاطار من برا باين ومن الداخل كاين مسطرين هذوك الخلايا وداك اولا الخانات ديال الجدول ديالي وكلشي مقاد، داكوغ. دونك هذا باش ناثر او باش ندير واحد لا بوردور ديال لو طابلو. يمكن لي نغير لا كولور، مثلا هنايا صوبت هذا لو طابلو، يمكن لي نغير لا كولور. هنايا لاحظوا هنا لي زوبسيون، كولور دو ليني، effacer les bordures, tracer les bordures de gris، داكوغ. هنايا غنمشي لا كولور دو لين، مثلا غنختارها روج، وغادي نبدا نبدل لا كولور ديال لي لين اللي بغيت، مثلا الاطار الخارجي، ولا نسيليكسيونيها كامله، داكوغ. حتى هنا صافي، ونبقى نزيد. دونك انا ما خصنيش نفوت باش ما يزيدش ليا، لانكم ما كنزيد كيأثر، داكوغ. دونك هنايا شفنا الطريقه كيفاش نغيروا اللون. الا كان عندنا لون اسود بغينا ناخذ لون اخر من هنايا، داكوغ. لو ستيل دو تري، كيفاش هاد لو تري خصو يكون، داكوغ. هنا غنمشي لو ستيل دو تري، غنختار مثلا هاد لو تري هذا، وغادي نأثر. دونك باقي اللون الاحمر، غادي نرجع. المهم هذا لا بوليس. هنايا كاين لو جروب دالينيومون. لو جروب دالينيومون يعني فوسط. الوغ خصني نحيد هذه ديال لا بوليس، effacer les bordures. دونك autre bordure، هنا كنختار autre bordure الا بغيت d'autres bordures ولا شي حاجه. دونك انولي. دونك هنا هاد لالينيومون هاد لو جروب دالينيومون، مثلا غادي نكتب شي حاجه في لا سيلول ا بي بي سي سي. هاد الكتابه هادي لاحظوا هنا ملي غنسيليكسيوني وغادي ناخذ هاد الكتابه، واش بغيتها تكون في الاسفل ديال لا سيلول او في الوسط ديال لا سيلول، داكوغ، او في الاعلى ديال لا سيلول. دونك غنكبر هنا باش تبان، هاهي في الاعلى، هاهي في الوسط، هاهي في الاسفل، داكوغ. دونك البلاصه فين خاصني نحطها، كذلك واش في هذا الجانب ولا في الوسط ولا في هذا الجانب. دونك الا بغيتها في الوسط وفي الوسط، يعني كتوسط الخانه او لا سيلول، كندير هادو بجوج، داكوغ. هنا الا بغيت شي طريقه الكتابه اخرى، يعني ناخذها مائله او مائله نرجعها. دونك بغيت ناخذها
كتابة عمودية او كتابة على حسب الزاوية، يعني بغيت ندورها غير شوية هكا وندير اوكي، مبغيتش ندورها بزاف. داكوغ، هذا الطريقة ديال اتجاه الكتابة كيفاش غادي يكون. داكوغ، هنا من الاعلى للاسفل وهنا من الاسفل للاعلى. دونك غادي نرجعو كما كانت. دونك معطاناش هنا، يمكننا ايضا نقادوها على حسب. دونك فورما دو سيلول، الينيومون، يمكن لي نردها كما كانت. دونك غادي نرد لو تكست كما كان هكا. اوكي، غادي نديرو سونطري و سونطري. فوالا. دونك هنا باش تنرجع لا سيلول كي كانت هكا. هذا لو جروب دالينيومون. مثلا هنا الا بغيت نكتب وغير يوصل الحافه ديال لا سيلول يرجع للسطر، لان هنا الا كتبت، لاحظوا هنايا الا بقيت كنكتب غيبقى غادي نيشان. داكوغ، الا درت سيليكسيونيت لا سيلول وقلت غونفويي على لا لين اوتوماتيكمون، فاش غيوصل هنا غيرجع للسطر، يعني ما غاديش يفوت لا سيلول. داكوغ، هاد فيزيوني اي سونطري، يعني الا بغيت نجمع واحد 3 ديال لي سيلول ولا 4 وندير فيزيوني اي سونطري، كيردهم لي على شكل سيلول وحده اخرى. غادي نأثرها باش تبان. انولي، نأثرها باش تبان. لاحظوا لا سيلول ولات سيلول وحده، يمكن لي نكتب فيها النص. دونك كيما بغيت كتولي سيلول وحده. دونك فيزيوني اي سونطري كيعطيني سيلول وحده. بغيت نحيد لو فيزيونمون كنولي نبرك عليها وكنرجع لا سيلول كيف كانت. داكوغ، دونك هنايا فوالا. هذا ديال لالينيومون. لو جروب نومبر يعني خاص بالاعداد، واش تزيد لداك العدد واحد الرمز نقدي مونيتير، ولا تزيد ليه لو بورسونتاج، ولا تزيد ليه لو سيباراتور دي ميليي يعني اللي كيفرق الالاف، ولا تنقص من عدد الاعداد العشريه اللي بعد الفاصله، ولا تزيد الاعداد اللي بعد الفاصله. دونك هذا لو جروب نومبر. كاين لو جروب ستيل، كاينه لا ميزون فورم كونديسيونيل. هاد لا ميزون فورم كونديسيونيل لاش كتصلح؟ مثلا هنا غادي نسيليكسيوني واحد لا سيلول هادي، وغنمشي لميزون فورم كونديسيونيل. شنو فيها؟ رègle de mise sur brillance de cellule. D'accord. Donc supérieur à, inférieur à. Donc غنختار supérieur à. Donc mettre en forme les cellules dont le contenu est supérieur مثلا à 10. يعني قد الشكل ديال هاد لا سيلول الا كان فيها واحد العدد كبر من 10، شنو غندير؟ remplissage rouge clair avec texte rouge foncé. غنبدلو remplissage jaune, remplissage vert ياك، ولا فورما بيرسوناليزي. غنمشي لفورما بيرسوناليزي وغادي ندير remplissage، وغناخد واحد لو remplissage vert مثلا لابيرسو هكا، و صافي لو remplissage vert. اوكي، وغندير اوكي. دابا لاحظوا هنا الا كتبت 9 ما غيدير والو، الا كتبت 10 ما غيدير والو، الا كتبت 11 غادي يعمرها، غادي يلونها بالخضر. علاش؟ لان قلت ليه الا كان العدد اللي هنا اكثر من 10 هاد الخانه تولي خضراء. فهمتي؟ باش كنعرف التلاميذ اللي جابوا فوق 10 مثلا في سميتو، واذا كان مثلا كيساوي 10 يدير صفر. هذا غادي ندير ميزون فورم كونديسيونيل
règle A وغنمشي égal A. مثلا غندير égal à 10. إذا كان égal à 10 غادي ندير remplissage jaune ولا ندير personnalisé وغندير لو remplissage بهذا الشكل هذا صفر. اوكي وغنزيدها. اوكي دابا لاحظوا هنا الا كتبت 10 غيولي بهذا اللون، وإلا كتبت 12 اللي فوق 10 غيولي بهذا اللون. صافي. دابا غنرجع لا ميم سيلول وغادي ندير اللي تحت 10، يعني غادي نمشي لريغل دو ميز اون سوربريونس دي سيلول وغندير انفيريور ا 10، يعني جابو قل من المعدل. انفيريور ا 10 remplissage rouge clair غادي نديرو احمر، مثلا فورما بيرسوناليزي وغادي نديرو احمر بهذا الشكل هذا. غناخد شويه احمر مفتوح باش يبان النص. دونك باش نختار لي كولور انلي اوتر كولور غناخد واحد الاحمر اللي هو شي شويه مفتوح. ما كاينش احمر مفتوح غنديرو بحال غوز. داكوغ. دونك هي احمر يعني شي حاجه ماشي هي هذيك، غيديرها لي احمر ولا غوز. اوكي غندير اوكي. اوكي دونك الا درت شي عدد قل من 10 هنا مثلا 9 احمر، صافي 8 احمر، 10 جون، 11 فيغ. لاحظتوا؟ دونك هذه كتسمى ميزون فورم كونديسيونيل، يعني كنقاد الشكل ديال لا سيلول ديالي بواحد الشرط. يعني الا كنت كتبت واحد العدد هنا كيعطيني لون، كان عدد اخر كيعطيني لون، وإلا طبقتها مثلا على لي سيلول كاملين بهذه الطريقه يعني تيعطيني هنايا الا كتبت هنا 9 غيعطيني احمر، كتبت هنا 10 غيعطيني جون، كتبت هنا 13 يعطيني فيغ، كتبت هنا 10 وهنا 10 وهنا 8 وهنا 4. لاحظتوا؟ اذا كل معدل جابو تلميذ هنا غيعطيني واش فيغ ولا جون، مثلا 10,5 c'est supérieur à 10 alors c'est vert. 9,5 c'est rouge. D'accord. 10 exactement 10 c'est jaune. donc على حسب العدد اللي كتبت هنا تيلون ليا لا سيلول، كتسمى لا ميزون فورم كونديسيونيل. وكاين لو ستيل دو سيلول. داكوغ حتى هو عنده دي كونديسيون. داكوغ. دونك هنا هاد لو ستيل، هاد لو ستيل، لو ستيل دو سيلول. دونك لاحظوا غير كندوز لا سوري تعطيني واحد لو ستيل معين، غير كنبرك كيعطيني واحد لو ستيل de tableau. Donc je vais supprimer tout ça. Donc je vais sélectionner comme ça et mettre supprimer. Donc je vais effacer la mise en forme. Clic droit. Supprimer. Voilà. Donc هنا on a tout supprimé. donc هنا les cellules مثلا عندي واحد الجدول هكا، بغيت نضيف دي سيلول دونك insérer des cellules. alors واش les cellules vers le bas يعني غتزيدهم من التحت ولا vers la droite على اليمين ولا ليني اونتيير، واش غتزيد سطر كامل ولا غتزيد عمود كامل. دونك هنا شنو بغيت ندخل ديكالي لي سيلول فيغ لو با. داكوغ. زدت لي سيلول من الاسفل. الا مشيت درت انسيري دي سيلول ودرت فيغ لا دروات غتزاد لي على اليمين. داكوغ. وإلا درت انسيري لي سيلول ليني اونتيير يعني سطر كامل غيتزاد سطر من تحت هادي. داكوغ.
وإلا عطيتها كولون انسيري عمود كامل غيتزاد عمود كامل هنايا. بطبيعة الحال ما كتزادش لا ميزان فورم، ولكن كيتزاد العمود كامل من بعد كنأطروه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي. هذه لا سوم اوتوماتيك هضرنا عليها، يعني سوم كاينه لا موين، داكوغ، ان بي ماكس مين، هذه لو نومبر. اوتر فونكسيون، هنا الا بغيتي دوطخ فونكسيون كنا هضرنا على لي فونكسيون. لا نحسبوا لا موين سي، يعني لا بواحد الشرط، الا كانت مثلا كذا نحسبوا لا موين، ما كانش ما نحسبوش. لا سوم، لا موين، lien hypertexte NB, لاحظوا هنا NB détermine le nombre de cellules d'une plage contenant des nombres. صافي، يعني عدد ديال لي سيلول اللي فيهم الارقام، كيحسب لك لو نومبر دو سيلول. وكاين بزاف ديال لي فونكسيون هنايا، ماشي غير هادو، يعني غير تكتب لا فونكسيون شنو كدير وكتبحث عليها كتخرجها. هنا ايضا كاين كاع لي فونكسيون اللي بغيتهم يبانو، كوسينوس، سينوس، بزاف ديال لي فونكسيون هنايا، مثلا لو جور، دات، لور، ريشيرش، تروف، تيب ايرور، كاين بزاف، يعني صعيب باش تعرفوهم كاملين. ماشي مستحيل، ممكن ولكن صعيب. مثلا ABS كتعطيك لا فالور ابسولو دان نومبر، القيمه المطلقه ديال واحد العدد. دونك هادو كاع لي فونكسيون تنخلي لكم لا مان باش تبحثوا فيهم، تشوفوهم، تجربوا لي فونكسيون. دونك انولي. هنايا الترتيب، هنا لو رومبليساج، داكوغ، لو رومبليساج en bas, à droite, en haut, à gauche. alors باش تملأ انا نجربوها هنايا en bas. صافي، لاحظتوا هنا حيد هذا، عاوتاني à droite، خصني سيليكسيوني remplissage à droite. فوالا كيتزيد لك هنا على اليمين. مثلا غنسيليكسيوني هكا وغنزيد واحد جوج ديال لي كولون في هاد الطابلو، غندير remplissage à droite. دونك غيزيد لي remplissage en bas، غنسيليكسيوني مثلا واحد 3 ولا 4 سطور وغنقول له زيدهم. دونك ملأ لي en bas، غيزيدهم لي en bas. نفس الشيء à gauche و en haut، remplissage en haut. effacer tout، effacer la mise en forme، مثلا ندير effacer la mise en forme، مشى داكشي اللي قادينا كامل، داكوغ. effacer tout، سوبريمينا كلشي، مسحناه بالقومه، يعني كتمسح كلشي. هنا لو تري، يعني باش تنعزل، باش تنفلتري. الا كانوا عندي الاسماء وبغيت نرتبهم من A ل Z، classe les éléments selon leur valeur de la plus faible à la plus élevée de A jusqu'à Z، ولا من Z ل A، يعني من الاخر الاول. هنا تري بيرسوناليزي، يعني انت كتختار لو تري ديالك، nous n'avons pas effectué. دونك هذه ما غيديرها لك حتى يكون عندك واحد الجدول كتسيليكسيونيه وعادي يعطيك هاد فيلتري ولا تري بيرسوناليزي. هو عطاك لو تري لان سيليكسيونيتي واحد الحاجه وكدير اجوتي ان نيفو وكتقول له تري بار هادي واش دو ا جوسكا، كتزيد لي زوبسيون ديالك. هنا لا ريشيرش، يعني الا كان عندك واحد الجدول كبير وما يمكنلكش تبحث على واحد المعلومه، كدير ريشيرشي اي سيليكسيوني وكتكتب لا ريشيرش ديالك هنا، وكدير ريشيرشي تو وتيقلب لك عليها في الطابلو تيجبدها لك، داكوغ. رومبلاسي، الا كانت عندك مثلا شي رقم ولا مثلا درتي دولار واستعملتيه في كاع لي سيلول، استعملتي دولار وبغيتي تبدلها لاورو، شنو كدير؟ كتسيليكسيوني الطابلو كامل، كدير رومبلاسي مثلا دولار باغ اورو، داكوغ. اتاندر هي الا بغيتي تمشي لواحد لا سيلول ولا واحد العمود ولا هذا في الطابلو ديالك. هذه لي فورمول، الا بغيتي تلقى واحد لا فورمول عندك في الطابلو ديالك. لي كومونتير كذلك، لا ميز ان فورم كونديسيونيل، لي كونستانت اللي عندك، لا فاليداسيون ايتترا.
دونك هادو اشياء مهمه كنستعملوها في اكسل. وكاين واحد الحاجه مهمه اللي هي لا بار دو فورمول، هي هادي لا بار دو فورمول. دونك هنا فين كنكتبوا لا فورمول ديالنا اللي كتبدا بايغال دائما. الوغ كي كتبت ايغال تكتبت لي هنا، علاش؟ لان هذه هي لا سيلول سيليكسيوني. داكوغ، هي اللي سيليكسيونيتها. دونك هاد لا بار دو فورمول مهمه. ملي كنسيليكسيوني مثلا سي هنا تندير مثلا ايغال، عفوا، ايغال A1، ها هو سيليكسيونا لي A1 بلس A2، غيسيليكسيوني لي A2 وغندير اونطري. الوغ بما ان ما عندي في A1 والو وفي A2 والو عطاني صفر، ولكن غير غنكتب مثلا في A1 15 وفي A2 20 غيعطيني المجموع ديالهم 15 زائد 20 35. الا غيرت 15 ب 24 غيغير حتى هو النتيجه ديال المجموع مباشره. دونك غندوزو لا ريكوبي انكريمونتي بطبيعه الحال حتى في وورد. دونك هنايا هادي كي كنسيليكسيوني هنا فين كتبان لا فورمول، كتبان في لا بار دو فورمول، وهنايا كيبان النتيجه ديال هاد الصيغه الرياضيه كتبان هنايا. داكوغ، الا حذفتها كتمشي لا فورمول كامله. بيان سور كاينه انسيرسيون هنا الا بغيتي تدخل ان طابلو كروازي ديناميك، هادو دابا تعرفوهم من بعد. ندخل صوره اون لين، لي فورم هادو كلهم كاينين حتى في وورد. داكوغ، هنا لي غرافيك الا بغيت ندخل تمثيل مبياني، ولكن خصو يكون عندي جدول فيه معطيات باش يعطيني تمثيل مبياني. هنا باور فيو يعني واحد النظره هكا. لي كورب هادو كلهم دي غرافيك. هاد الجهه كلها غرافيك سبارك لاين. شنو معناتها هاد غرافيك سبارك لاين؟ يعني الا بغيت نصوب غرافيك في لا سيلول. غنديرو مثال ديال غرافيك سبارك لاين. مثلا عندي هنايا غنكتب في لا سيلول الاولى 1، لا سيلول الثانيه 2، لا سيلول الثالثه 5، الرابعه 6 ياك. وهنا غندير غرافيك سبارك لاين. ها هو لي غرافيك. مثلا غنختار كورب. داكوغ، الوغ بلاج دو دوني، شنو هما لي دوني اللي غنصوب بهم كورب؟ هما هادو. صافي، غندير اوكي. دونك يعطيني الغرافيك في وسط لا سيلول. صافي، يمكن لي نختار مثلا بغيت نردو هيستوغرام، يمكن لي نردو هيستوغرام. انا نكبر لالين، لاحظوا تعطيني الغرافيك ديال هاد المعطيات، تعطيه لي هنا. هذا كيتسمى غرافيك سبارك لاين، يعني هاد الغرافيك هذا كيجي في قلب لا سيلول. الغرافيك العادي اللي هو هنايا كيتسمى غرافيك. مثلا الا بركت على هاد النوع ديال لي غرافيك هذا، غنختار هذا. شوف هنا يعطيه ليا، غنسيليكسيوني لا بلاج هنا. خصني تنسيليكسيوني لا بلاج، عطاه لي خاوي. غندير بلس وغنسيليكسيوني هنا، ما عطانيش. دونك غنسوبريمي هذا وغنسيليكسيوني لي دوني وغنمشي الغرافيك، غنمشي لهذا، غناخد هذا. ها هو عطاه لي. دونك كيعطيه لي في واحد لا زون دو تكست. هانت كيعطيه لي في واحد لا زون، يمكن لي نحولو هنا، ما كيعطيهليش في قلب لا سيلول. دونك الا بغيت ناخد الغرافيك قبلت هذا في قلب لا سيلول، كندير غرافيك سبارك لاين. داكوغ، هذا بالنسبه للانسيرسيون دو غرافيك. وهنايا كاين مجموعه من الانواع ديال لي غرافيك. الا حليتو مثلا هذا اكسل وشفتو، غتلقاو مجموعه كبيره ديال لي غرافيك، وكل واحد عنده سميه ديالو. مثلا هذا ار دو دي، هذا كورب دو دي، هذا هيستوغرام دو دي. داكوغ، هذا شنو سميتو نياج دو بوين. كل واحد عنده السميه ديالو. داكوغ، هذا بالنسبه لي غرافيك. هادو انسيرسيون، يعني الا بغيت ندخل شي حاجه ليا هيبر تكست، كرونولوجي، سيغمون، اون تيت ولا بيي دو باج، هادو كاملين كاينين حتى في وورد. لي زيكواسيون الا كنت غندير شي حاجه د الرياضيات، ولي سامبول الرموز اللي ما كاينينش في الكلافي يمكن لي نضيفهم.
d'accord. دونك هذه نبدا على لا كرياسيون دو غرافيك. دونك غنمشيو لا ريكوبي انكريمونتي. دونك غادي نرجع غنمشي افاسي تو، غنسيليكسيوني هنا effacer tout. هذا supprimer, je vais le supprimer. Voilà. Alors غنمشي la recopie incrémentée. شنو معنات la recopie incrémentée؟ يعني ملي كتكون عندي واحد العدد في واحد لا سيلول، الا درت لها كوبيي وحطيت هنا ودرت لها كولي، داكوغ، غتعطيني هنا 4 هذه كوبي كولي، داكوغ. وإلا خديت هنا مثلا 4 وهبطتها هنايا، لاحظوا هنايا كتعطيني هذا الاطار، هذا المربع الصغير، وملي كندير عليه لا سوري كتولي بلس. دونك هنايا كتولي 4. هذه لا ريكوبي عاديه، ماشي انكريمونتي. فوقاش كتولي انكريمونتي؟ الا درت هنا 4 مثلا ودرت هنا 5، دونك غنسوبريمي هادي، غندير هنا اتون، غنسيليكسيوني هادي، غندير مثلا 5 وغنسيليكسيوني هادو بجوج. الوغ فاش غندير لانكريمونطاسيون، لاحظوا هنايا 4 5 6 7، يعني عرف بان كنزيد بواحد. الوغ كنت درت معكم في القسم انني الا درت واحد هنا و5 هنا بشحال غادي يزيد ليا. دونك غنسيليكسيوني 1 و5 وغادي نزيد، لاحظوا هنا، دونك 1 5 9 13، دونك غادي يزيد ب4. دونك 1 2 3 4 5، داكوغ، 6 7 8 9 10 11 12 13 هنا، اذا كيزيد ب4 حيت عطيتو هنا 4 في لي با، داكوغ. وماشي غير الارقام، ممكن مثلا ندير عفوا جانفيي، ولتحت ندير فيفريي، ونسيليكسيونيهم بجوج، وغادي يكمل معايا كاع. دونك جانفيي فيفريي، فيفريي غلطة، دونك ما كملش ليا، ما فهمش. دونك كتبت فيفريي غلطة. اتون جو في سوبريمي تو، سوبريمي تو. دونك جانفيي خاصني نحرص انني ما نكتبهاش غلطة. فيفريي فيفريي، فوالا. الوغ جانفيي فيفريي غنسيليكسيونيهم بجوج، ومن بعد غادي ندير لا ريكوبي انكريمونتي. لاحظوا عطاني مارس افريل ماي جوان. دونك لاحظوا هنايا ما نكتبش جانفي، نكتب جي ا ان بالماجيسكول، وغنكتب اف او في. لاحظوا هنايا ما عطانيش. دونك خاصني نكتب فيفريي، خاصني نديرها ب اكسون في باش يعرفها. دونك جانفيي فيفريي، دونك حتى جي ا ان خاصني نديرها بالمينيسكول، داكوغ. لو بوين جان 1, donc janvier fève point. Donc je vais voir comme ça. Matanish. Donc l'abréviation les arf. Attends. Janvier.
دونك هادي لاحظوا هنايا عطاني مارس افر مي بلا فغيفياسيون ديال لي موا اللي كيتكتبوا طوال. داكوغ، وكتكون حداها واحد لو بوين هنايا. نفس الشيء بالنسبه لي جور دو سيمين، lundi, mardi. Donc je vais sélectionner وغادي يعطيني mercredi, jeudi, vendredi وغادي. d'accord, dimanche, lundi, mardi وغادي. هذه كتسمى لا ريكوبي انكريمونتي. يمكننا نديرو لا ريكوبي انكريمونتي حتى ب لي فورمول. مثلا دونك جو في سوبريمي هادشي كامل. مثلا إلا عندي A فيها 15 و B فيها 17 و C فيها 12 وهنا D عندي واحد لا فورمول إيغال مثلا A1 بلس A2. كاينه طريقه اخرى مثلا ندير بلس ماشي A2. مثلا هنا غلط، ما خصنيش ندير A2 ياك، غنكتبها ندير هادي B1 وغنمشي مور بلس وغنسيليكسيوني هادي وغيكتب لي هو لادريس مباشره بلا ما نكتبها انا. دونك هنايا في هاد لا سيلول هادي عطاني هذا A1 بلس B1 بلس ماشي E1 بلس C1. فوالا خاصني ندير اونطري. دونك عطاني المجموع ديال هادو. دونك 30 37 40 44. دونك صحيحه. دابا انا هنايا غادي نكتب اعداد اخرين مثلا 10 11 12 وغادي نكتب هنايا عاوتاني 12 13 14 وبغيت ندير المجموع ديال هادو. دونك هنا جو سيليكسيون تنهبط هادي كيعطيني المجموع ديال هادي وهادي. لاحظتوا ولا جينا نشوفوا لا فورمول هادي تعطيني A2 B2 C2. دونك هادي A1 B1 C1 هادي A2 B2 C2 وهادي A3 B3 C3. وإلا هبط كلشي يعطيني هنا صفر حيت هادو خاويين. ولكن لاحظوا هنا الا درت 10 ودرت هنا 12 ودرت مثلا 20 راه كيعطيني المجموع. يعني خصني غير نعمر هاد الخانات هادو. وهنا يعطيني A4 B4 هنا A5 A6 يعني كيدير لا ريكوبي انكريمونتي. الوغ بالنسبه للاعداد اللي كيتغيروا يعني لا سيلول كتغير هاد لا ريكوبي انكريمونتي صالحه. وكيتسموا هاد لي زادريس كيتسموا دي زادريس ابسولو. داكوغ كتسمى هادي كتسمى ادريس ابسولو. ماشي ابسولي، ادريس ريلاتيف عفوا ادريس ريلاتيف. دابا الا درنا جدول الضرب مثلا ديال 7 مثلا ديال 7 هنا غنصوبو جدول الضرب كامل. دونك غنصوبو واحد جدول الضرب. دونك عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. d'accord هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك غنصوب هذا الجدول هذا بهذه الطريقه وغندير هنايا 1 2 غنسيليكسيوني غنهبط فوالا وهنايا غندير 1 2 وغنسيليكسيوني هكا غندير لانكريمونطاسيون. دونك هنا 1 2 3 4 كدا وهنا. دونك غنسيليكسيوني كلشي باش نقاد لا ميزان فورم. غندير غرا سونطري سونطري داكوغ. صافي هادشي اللي كاين هما مقادين. هذا غادي نلونو مثلا بلو كري مفتوح
فوالا هذا غادي نلونو بلا ميم كولور الوغ باش يبان لي زونتيت. دونك هنا غادي ندير لا ملتيبليكاسيون، دونك 1 fois 1 1. دونك هنا غندير واحد لا فورمول هي ايغال، عفوا ايغال هذا في هذا. الوغ شنو هاد لا سيلول هادي اف 2 وغندير مضروبه في هادي عطاتني جداء. دونك هنا الا درت لا ريكوبي انكريمونتي بهاد الطريقه هادي شوفوا النتيجه اللي غيعطيني. دونك واحد في واحد واحد، واحد في جوج جوج، واحد في ثلاثة ستة. الوغ واحد في ثلاثة ماشي ستة، ثلاثة، ولكن هنا شنو دار اش دو في اي دو. دونك اش دو خدا هادي داكوغ مضروبة في اي دو في اي ان. دونك اش دو هادي مضروبة في هادي هي جوج في ثلاثة ستة. الوغ كانت عندي هنايا في الاول كانت عندي هنايا اف 2 يعني خاصو يبقى يضرب في اف 2. شنو هنا عندي اف 2 في جي 1 حتى هنا خاصها تكون عندي اف 2 في اش 1 ولات عندي جي 2 يعني هذه خاصها تولي اف 2 يعني فيهم كاملين خاصها تبقى اف 2 باش يعطيني النتيجه. دونك هنا شنو خاصني ندير هاد اف 2 هادي باش تبقى فيكس خاصني ندير لها دولار. Donc, je vais voir comment écrire un dollar. Donc, voilà. Alors, on écrit un dollar. Le voilà. On dit dollar. Hda F. D'accord. Ou on dit dollar. Hda 2. Voilà. Alors, on a dit la même formule. ولكن هذه adresse absolue. هذه adresse relative. ما فيهاش الدولار. وهذه اللي فيها الدولار ولات ادريس ابسولو. شنو معنات ادريس ابسولو يعني هاد لا سيلول هذه اللي هي اف 2 هذه ولات فيكس. واخا ندير لا ريكوبي انكريمونتي ما غاديش تولي لي جي 2 اش 2 اي 2 لا غتبقى اف 2. داكوغ غنديرو لانكريمونطاسيون نشوف. فوالا دونك ولات مقاده. لاحظوا هنايا اف 2 جي 1 هنايا اف 2 اش 1 هذه زادت الاش 1 لهنا وهذه بقات اف 2 صافي. هذه اف 2 اي 1 وهي زايده. دابا هنايا غادي نهبطها هكا. لاحظوا هنا بقات لي واحد واحد واحد. علاش؟ لان حتى هنا بقات اف 2 فيكس. الوغ شنو غندير باش نغيرها هنايا؟ خاصني لا لين ماشي مشكله لا لين يتغير ولكن لا كولون تبقى فيكس. دونك غنحيد الدولار من لا لين ياك انا حيت الدولار من لا لين ولات سيمي ابسولو دو كولون. داكوغ سيمي ابسولو دو كولون. شنو معنات سيمي ابسولو دو كولون؟ يعني لا كولون اف فيكس ولكن لا لين يمكن لي نغيرها. دابا غندير لا ريكوبي انكريمونتي حسبت ليا في الجي 1 كلشي في الجي 1 نو. دونك غنخليها دولار وما غنديرش لا ريكوبي هنايا. الوغ جو في سوبريمي هادي وغادي نعاود هنايا باف 3. دونك غنهبط هادي هكا وهنايا غنحيد مثلا هنا 2 وغندير 3. غندير 4. الوغ ملي درتها ما
نورمالمون هادي خصها تغير، دونك خصني نغيرها من هنا. نحيد الدولار باش تجي F2. هي F2 F3 F4. دونك في الجي 1 F2 في الجي 1 F3 في الجي 1. alors خصني فيكسي الجي 1. دونك هادي غنخليها كما هي بالنسبه لهاد السطر، وهنايا غادي ندير F3 في الجي 2. دونك F3 هي هادي في الجي 1. هنا في الجي 1 مخصهاش تمشي الجي او جي 2 في الجي 1. داكوغ، وغادي نسيليكسيوني هكا. دونك عطاتني لا تابل دو ملتيبليكاسيون دو 2. دونك غادي نصوب هنايا F4 F4 في الجي 3. دونك خصني نردها هنايا جي 1. جي 1 F4 في الجي 1. alors je vais la sélectionner هنا باش تعطيني la table de multiplication de 3. هنايا F5 في الجي 1. فوالا. دونك هنا خاصني نفيكسي الجي 1 باش نهبط هادي، ولكن ما يمكنليش نفيكسيه الا بغيت ندير هكا. دونك غندير لا ريكوبي انكريمونتي اوريزونتال. دونك لا تابل دو ملتيبليكاسيون دو 4. هنايا اف شنو هادي F6 في الجي 1. فوالا، وغنمشيو هكا حتى نكملو لا تابل دو ملتيبليكاسيون ديالنا. داكوغ، هنايا في الجي 1 كاين هنا F7. فوالا، هنايا F8 في الجي 1. هنايا F9 في الجي 1. d'accord. donc هنايا 6 je vais incrémenter 7 8 هنايا F 10 في الجي 1. دونك هنا نصوب لا تابل دو ملتيبليكاسيون 9، وهنا بقات لي F11 لان الا صوبتيها هنا ابسولي ميمكنلكش تصوبها ابسولي عموديا، ولا صوبتيها عموديا عاوتاني كتمشي عموديا. F11 في الجي 1. فوالا، تعطيك 10 هنا 20 30 40. دونك هذه لا تابل دو ملتيبليكاسيون كامله من 1 حتى ل 10 استعملنا فيها لادريس ابسولو بور فيكسي واحد لو نومبر باش نديرو لا ملتيبليكاسيون ديالو في كاع لي نومبر. دونك فهمنا شنو هي لادريس ابسولو و لادريس ريلاتيف. دونك هذا هو بالنسبه لي فورمول. داكوغ، كاينه لا سوم، انسيري اون فونكسيون، récente لي فونكسيون اللي يلا خدمتي بهم، لي فونكسيون ديال اللي خاصين بالفلوس، الوغ الماليه، لا فينانس، داكوغ، الحساب المالي،
هو اللي بغيت نقول الحساب المالي. لي فونكسيون اللي خاصين بالمنطق اي او لو نون او اكس سي سينون داكوغ، هادو كاملين خاصين بالمنطق. لي فونكسيون اللي خاصين بالنصوص داكوغ شيرش كونكاتيني. الوغ كونكاتيني هي كتجمع جوج كلمات داكوغ. الوغ هادو خاصين بلي فونكسيون ديال اللي كتعلق بالنصوص تكست. هادو ديال date et heure l'année aujourd'hui d'accord, date valeur la valeur de la date fin mois. donc هادوك خاصين بالوقت les secondes كدا d'accord. donc هنا pour les recherches هادو كيستعملوهم في لي باز دوني اللي كيديروا في اكسل. دونك الا بغيتي تبحث على واحد لا لين واحد لا كولون ديكالي دير ايكيفالونس فورمول تكست وانت غادي هادو خاصين بالبحث. كان عندك واحد الطابلو هادو خاصين بالمات لا فالور ابسولو ا كوسينوس كوسينوس هيبربوليك الياتوار بحث عشوائي لاغوندي بحال التقريب داكوغ. هادو كلهم وهادو دي فونكسيون اضافيين d'autres fonctions. هنا le gestionnaire de nom d'accord. هنا définir مثلا un nom كتسمي واحد الجدول وكتبدا تخدم به. depuis sélection alors تسيليكسيوني واحد هذا. هنا la vérification des formules صافي. الا كانت واحد لا فورمول خاطئه وبغيتي تشوف فين هو الخطا كتستعمل هذه. لي فenêtres espion هنا option de calcul. هنا مثلا calculer maintenant calculer la feuille الى اخر. هادو واحد الخصائص ديال الحساب. لي دوني هنا التعامل مع المعطيات الفلتر باش تفلتري pour convertir le remplissage. هادو خاصين بالمعطيات ديال الجدول تخدم بهم. هنا ريفيزيون بحال اللي كاين في وورد l'orthographe la recherche تزيد ان كومونتير pour protéger la feuille ديال لا مود باس. هذا l'affichage دونك الطريقه كيفاش بغيتي تافيشي لو تابلور ديالك او لو تابلو ديالك. لي ماكرو دونك كنا شفنا لي ماكرو لاش كيصلحوا كاينين حتى هنا لي ماكرو. دونك هذا هو اكسل وهذه هي الاشياء اللي ممكن نديروها فيه. دونك شفنا لي فورمول دابا غنشوفوا لي فونكسيون. غنصوب واحد الجدول مثلا فيه انا غادي نأثرو فيه مثلا élève élève 1 élève 2 وندير لا recoupé incrémenté ديالي élève 3 4 5 6. يمكن لي ندير هنا devoir 1 devoir 2 devoir 3. يمكن لي ندير لا recoupé incrémenté ديالي مثلا ندير 5 devoir ندير 5 ديال devoir وهنا غنكتب moyenne معدل. دونك في كل devoir مثلا غندير 10 وهنا غندير مثلا 10 et demi ياك. alors je vais sélectionner و غنكريمونتي صافي. هنا غندير مثلا 6 وهنا 6 et demi d'accord و غنكريمونتي. صافي. هنا غندير 13 وهنا غندير 12 et demi و غنكريمونتي.
دونك لاحظتوا هنا شنو دار لي، درت 13 و 12 et demi وبدا كينقص بنص نقطه، يعني هذا دار ديكريمونطاسيون. دونك هذه لا ريكوبي انكريمونتي، هذه الا درت شي عدد قل من العدد، مثلا هنا نقصت نص نقطه ودرتها، دونك هنايا بقى كينقص بنص نقطه، 12 11 ونص 11 10 ونص وهي غادي هو تينقص. داكوغ. لو دوفوار 4 مثلا غندير 18 et demi وهنا غندير مثلا 18. دونك هنا غيبقى ينقص، غيبقى ينقص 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 حتى يهبط ل 13. لو دوفوار 5 غادي ندير 11 10 12، يعني نقصت بنقطة وزدت جوج نقط، غنسيليكسيونيهم بثلاثة. داكوغ. شنو غيدير دابا؟ نلاحظوا شنو غيدير. الوغ 12 خلاها 12 وزاد نص نقطة هنا ودار 13 et demi هو غادي. دونك هنا زاد بنص نقطة. شنو دار هنا؟ إلا درت 11 10 غيبقى هابط حتى لزيرو. دونك أنا غندير 11 12. دونك غيبقى طالع طالع طالع. نو غادي ندير هنايا 15 15 14. غنهبط حتى ل4. دونك هنا غندير لا موين ديال هادو، يا اما بلا فورمول غندير ايغال، غنفتح القوس ديالي غندير هادي بلس هادي بلس devoir 3 plus devoir 4 plus devoir 5 وغنسد القوس ديالي عفوا وغندير سور شحال عندي من devoir sur 5 غندير اونطري. دونك عطاني 12 ونص وغادي ندير لا ريكوبي انكريمونتي باش يعطيني لي موين الاخرين. لاحظتوا هنايا عطاني لي موين الاخرين. دونك هنا 12.3 12.1 عطاني كاع لي موين. دونك هادي الا بغيت نكتب فورمول بلس بلس داكوغ جي 18 اش 18. دونك هنايا هادي فين هي جي داكوغ 18 دونك بلس اش 18 وهي غادي حتى تعطيني هادي. نفس الشيء هنا شنو خصو يعطيني جي 27. دونك عطاني جي 27 اش 27 يعني لي كالكول هما هادوك. دابا الا بغيت نحسب لا موين بلا فونكسيون يعني غادي ندير ايغال وغادي نكتب موين، ها هو خرجها ليا حيت كاينه موين. دونك نكليكي عليها وغيعطيني لو نومبر 1 بوين فيرغول لو نومبر 2 وهي غاديه. الا بغيت ندير لو نومبر من هنا حتى لهنا دونك لو نومبر 1 وغندير 2 بوين درت 2 بوين وغندير لو نومبر الاخر يعني عطاني هادو كاملين. لاحظتوا فاش كتبت 2 بوين عطاني هادو كاملين. دونك غنسد القوس صافي وغندير اونطري. دونك عطاني 12 ونص. دونك الا درت لا ريكوبي انكريمونتي يعطيني نفس لو ريزولطا، ولكن هنا موين جي 16 كا 16 هنا موين جي 17 كا 17 هنا موين جي 18 كا 18. دونك يمكن لي ندير لا ريكوبي انكريمونتي بلي فورمول ولا بلي فونكسيون يعني نكتب موين. دونك لاحظتوا هنايا دونك هذا كل ما يتعلق ب
مايكروسوفت اكسل. كاين بزاف ديال الحوايج اخرين هنا باش نسجل، باش نسيليكسيوني. كاين هنا نوفو، اوفرير، انريجستري. دونك كاين لي زوبسيون، لا بروتيكسيون دو كلاسور. كاين بزاف ديال الحويجات بحال داكشي اللي شفنا في وورد تماما. دونك هذا هو كل ما يتعلق بميكروسوفت اكسل. دونك بون كوراج و ميرسي بوكو.